على الخير البنات، ان شاء الله نهاركم فل وياسمين، ان شاء الله نهاركم دقله وحليب. نبدا بيكم بهالشميسه وبهالطقس الجميل وهالشمس والكل وهالنعينعات، ان شاء الله ايامكم منعنعه. شوفوا نعينعاتي كيفاش تبارك الله، عملت حتى الزريعه بدات تزرع. مش نشرب معاكم قهوتي ونبداو في جولة اليوم. هوني يعني عملت القهوة كما تشوفوا، هاني قهوتي عملت القهوة. نشرب قهوتي ونرجع معاكم ونوريكم كيفاش يتعدى نهار اليوم. هذه قهوتي، نوريكم شنو مش نشرب مع القهوة. ما عندي حتى شيء، عملت كعيبتين عظم كما تراو، والقهوة هذه قهوتي متاع الصباح. نعمل قهوتي ونشرب دوايا وبعد نرجع معاكم. البنات بعد ما شربت قهوتي والكل الحمد لله والشكر لله، اللهم ادمها نعمة واحفظها من الزوال. قلت علاش ما نعملش حويجة حلوة نلقاوها للعشية نشربوا بها قهوة، ولولدي كي يجيب حدايا يلقى حويجة حلوة. اغتنمت الفرصة على البرود والكل، قلت هات نعمل حويجة حلوة. اني دخلتها هوني لل four، حبيتش نشاركها معاكم خاطر عملتها معاكم عدة مرات. تو كيف تطيب نوريها لكم. هايك بدات الحمار، جاتوه بسكوتو بال confiture. هونية كيما تراو غازي نظيف والكل، le plan de travail نظيف. بدلت زاده هذه حملت التوابل. البنات قولوا لي سمحه ولا، حبيت نخرج شوية من l'inox والكل، نعرفوا توا الموضة خشب. نحاول كل مرة ندخل حويجه هكا في الخشب. عملت هذه حشاكم نتاع الربح خشب هيك نتاع السكاكن، هذه حملت التوابل. هوني كيما تراو plan de travail نظيف، الماعون غسلته، هيك الشقال اللي عملت فيها الجاتو واللي عملت فيهم الكل. نظيف كيما تراو، نختم هكا على البرود. هوني زاده هذه الجرده نتاعي d'intérieur، شوفوا مسمعها. سقيت les plantes نتاعي على البرود خاطر نسقيهم اما الصباح ولا العشية de préférence. هذه اللي نسقي بها، ننصحكم بها كان تلقوها ياسر مزيانه و pratique. شوفوا كيفاش هذه pratique، تنزلوا هوني تعرفوا كيفاش. نوريكم يخرج منها هكا الماء يتعمل، ما تعملوش هكا اللي بكثرة والكل، ياسر مزيانه. عملتها هوني وراء ال plantes ما تظهرش. هذه الجردة نتاعي d'intérieur، قولوا لي سمحه ولا. وهذه ال pot كما تعرفوا، هذه l'artificiel اللي عملته فوق entre la cuisine et le salon. زدت عملت ال touche هذه هكا سماحة، هيك المبخره ولا bibelots اللي بجنبها. نوريكم صالتي هونية نظيفة كما تراو، شوفوا نظيفة ما عندي بحد شيء، بحكم اني البنات انا وحدي ما عندي حد، كان الله معايا وليداتي معناها ولدي في داره وبنتي في دارها، ما عنديش هيك الحركة الكبيرة كتشوفوها. اما اليوم قلت نحيت المخدد والكل، قلت نعمل مسحه لل canapé لا الله محمد رسول الله، ونبصي l'aspirateur. ها كما تشوفوا هذه بيتي متاع النوم، هاكي تشوفوها كيف هي، الفرش خايض والكل باش نعملو. هذه فرشي باش ننظمو الكل، نعمل l'aspirateur وننفض والكل. هذه بيتي كيما تشوفوا، كيما الريدوات. هيك ال coin هيك عملتو غادي، عامله تلفزه هوني صغيرة في الليل هكا نرقد بالتلفزه. هوني هذه الدوش في بيت النوم، عندي دوش في بيت النوم كامل. وهوني هذا الشباك فيه اطلالة تهبل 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 على ال lac وعلى البتوات وعلى الكل، ياسر سمحه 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 franchement، فيها منظر هبال هبال هبال. العشية نقيل هونيه، نعمل كريسي، نقرا شوية قران ولا نقرا قصة اللي نعمل ولا نخيط الحاجة اللي نعملها، ونعمل قهوة ونقعد هوني في ال calme ونغزر هيك البتوات والكل. شوفوا النبتة متاعي، الرياض والكل، حاجة خارقة للعادة. ونكمل بيتي متاع نوم، ونكمل l'aspirateur ونرجع معاكم. البنات كيما تشوفوا اني خملت فرشي والكل. نظيف. بدلت له، نحيت له هيك ال drap هيك وعملت له هذيا كيما تشوفوا. حبيت نعمل touche هكا شوية في الموتارد وهيك كيما تشوفوا. نوريكم هكا من بعيد الفرش، شوفوا هوني نسكر الشباك كيما تراو الشمس بدات تدخل باش ما تسخنش الدار. ونوريكم خرجت الجاتوه، نوريكم طابت. نوريكم الجاتوه، هذه الجاتوه اللي عملتها كيما تراو، شوفوا محلاها هكا في ال fourré هكا بالمعجون. نلقاو على الاقل باش نشرب قهوة تهبل بنينه، نودكم ومن شهيكم. الواحد راهو يفد ما يلقى ما يعمل، والدنيا غالية، على الاقل نعمل حويجه في دارنا تبدا بنينه والكل. voilà، وشوفوا لا تلصق لحتى شيء البنات، ما تلصقش كما تراوها، لا تلصق لحتى شيء. انا ولدي من محبي الكاتوه هذه، حتى انا زاده تعجبني، ما نعرفش على خاطر فيها ال confiture ولا كيفاش، اما بنينه. شوفوا كيما وريتكم تعجبنا. هذه الكاتوه اللي عملتها كيما تراو. وبالك نخرج شي نعمل بيكم دوره، خارجه نقضي قضيات، نخرج شي بيكم au bord du canal. allez البنات، بعد ما قلت لكم خارجه نعمل دوره في ال canal نخرجكم معايا، كلمتني صاحبتي قالت لي العشية جاية نشرب قهوة بحذاك. alors قلت عندي شوية خدمة في الدار، قلت نعملها في بالي نعملها العشية على البرود، قلت ملا نعملها قبل ما تجي هكاك نقعد فاضية. عندي كراسي متاع الجردة لونها بدا يفسخ شوية والكل كيما تراو، هذوما هكا الكراسي متاع الجردة. déjà دهنت واحد ومازالت لي واحد. نوريكم les étapes باش تدهنوا كرسي. اول حاجة تشدوا هذا الكاغط الاحرش تعديوه، انا عديت وراني والكل بالكدا على البلايص الكل باش الدهن ينجم يشد فيه. وبعد شديت شيفونه ومسحته كيما هكا، نحيت له الغبرة الكل، نحيو ندورو عليه، نحيو له الغبرة الكل. وهوني نوريكم كيفاش نبدا ندهن. شوفوا باش نبدا من هون، ما نعرفش فما الشمس، ما نعرفش تشوفوا ولا. نبدا هكا ندهن هكا، دنيا شميسه. احنا اذا كان فما شمس نقولوا شمس، اذا كان فما برد وشتا نقولوا برد وشتا، ما عرفناش كيفاش. طقس franchement يهبل على المحلاه كيما تراو. وتحاولوا باش تدخلوا في البلايص الكل باش ما تقعدش شيره معمولة وشيره لا. البنات اللي عنده كريسيات ولا عنده طاولة ولا عندكم اي حاجة ما لونها ولا مش مزيان والكل، تشريوا الدهن وتدهنوا. راهو توا ما عادش الناس، اغلبية الناس يدهنوا في ديارهم ويشوفوا على الانترنت كيفاش ويبريكولي والكل. علاش تعطيو حاجة ساعات لونها يفسق ولا حاجة تلوحوها في الزبله ولا تعطيوها للنجار يدهنها ولا حاجة؟ راكم انتم قادرين باش تعملوها، فما حد شيء، شوية patience. او كيما تشوفوا هاو هذا الوجه لو نعمل هذا ال couche الاول ونخليه يشيح ساعتين هكا، فيها حتى شيء. راهو الواحد منه يخدم يويداته والكل باهي، حتى التخديم اليدين العضلات كيما تشوفوا. ان شاء الله يعجبكم ال bricolage نتاعي، انا راني من محبي ال bricolage. الناس اللي تعرفني مغرومه بال bricolage، كل ما هو bricolage. هاو كيما تشوفوا هكا هكا. هوني نمشي l'étape هذه. راهي ما فماش مسهل منها الدهينه. ما تخليوش هكا les bavures نتاع الدهن برك، هكا الدهن يبدا يقطر، هكا التقطيرات نتاع الدهن ما تخليوهمش باش ما يعملوش هيك الكتلة ويقعد مشوب. وهذه الكرسي يعني نعمل فيه كيما تراو. ان شاء الله تعجبكم الطريقة متاعي. لا البنات اللي عنده حاجة يحب يدهنها يناديني، راني مستعدة باش ندهنها ولا نوريكم دروس في الدهينة ولا اللي تحبوا. لا ما نطولش معاكم. هذه الكرسي كيفاش ندهن فيه. Voilà، يعني حاطه معوني متاع الدهن على journal والقرطاس الاحرج كل ما نستحق. نكمل ندهن ونوريكم ال final ونختم معاكم الفيديو. عليه البنات، هذوما هما الكريسيات اللي قلت لكم مش ندهنها. قلت لكم عندي زويس، هذا الكرسي الاول وهذا الكرسي الثاني. شوفوا كيفاش نوريكم من بعيد الجنينة متاعي بكراسيها. شوف كيفاش ولا منظرهم. Franchement ما كنتش نتوقع ال résultat تخرج لي هكايا. شوفوا كيفاش، شوفوا franchement top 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 سيده، top top top. فرحانة بالشيء اللي عملته. هذوما الكريسيات اللي عملتهم. ونقول لكم نشكركم على كومنتاتكم وعلى اشتراكاتكم. ان شاء الله بديت هكا فيديوهاتي تتشاف من حسن الى احسن. نعرفوا توا الصيف الناس تصيف وتمشي تبحر وعروسات والكل ما هيش فاضية، اما فرحانة بالنتيجة. وراني كيما قلت لكم راني مانيش فاده وماله، بقدره الاله قناتي بقدره الاله تطلع بمجهودي وبمجهودكم وربي زاده، اما ما باعانه حتى قناة، وما نحب حتى قناة تدعمني ولا تطلعني ولا تتكلم عليا. نحبها تطلع لي بمجهودي، نحب قناتي تطلع كيما الشجرة اللي تعطي ثمرتها وحدها وحدها. الشجرة كي تعطي غلتها ما تستحقش للسجر الاخرين باش يعاونوها، تسقيها برك. وانا اني قناتي نخدم عليها وان شاء الله تطلع لي. وما تنساوش الاشتراك وال partage. ونشكركم جزيل الشكر، وان شاء الله ايامكم ديما مزيانه ومخضره كي هالجنينه اللي عندي. مع السلامة.